كان يا مكان في قديم الزمان، كان الخير في كل مكان. كانت الريشة تقهر الميزان، وكان العمى يتخطى الصوار والحيطان، وكان الشيخ يقطع الودان، والعرسة كانت تغدي القبيلة وتزيد الجيران. كان حتى كان، وفي دوار بعيد ما كان عنده عنوان. عاشت غلالة في أسرة فقيرة، الأم مريضة مسكينة، والأب فقير معدوم، والخوت صغار مساكن. إلا فطروا ما يتغداو، وإلا تغداو ما يتعشاو. باختصار الفقر كان خوهم وصاحبهم بالليل والنهار. وغلالة كانت زينة، لا الفقر خلاها غبينة، ولا الجوع خلاها حزينة. الشعر كي الليل كحل وطويل، والعينين عسل مصفي، والروح خفيفة ولطيفة. وبنات الدوار كلهم على زينها حاسدينها، والحاسد كيطيح في شر فعالو. واحد العام حمل الواد هاج على الدوار، وهلك الزرع والبهيمة، وما بقى في دار غلالة ما ياكل لا صغير ولا كبير. ماتت الأم المريضة، وزاد الحزن على الفقر، والضحكة هجرت الدار، وحلات محلها الدمعة والمرار. هنا الأب قرر يتزوج ويجيب أم جديدة للدار، لكن هاد المرة ما حصل الاختيار. عوض ما تكون هاد المرة جديدة ومحنينة على الوليدات الصغار، كانت مرات الأب قاسية ما تسكن قلبها لا رحمة ولا شفقة. كانت غلالة أكثر نصيب من قصوتها، الحسد عماليها البصيرة، والشغل الكتير هي تديرو، والحطب هي تجيبو، والما تسقيه، وكل هذا باش يدبل زينها ويضعف عودها. لكن غلالة يوم بعد يوم يزيد جمالها ويزيان عودها، ومع الايام ما بقات بيد قاسية القلب الا غير شي مرضى او قتيلة. وفي يوم كتير فيه البرد والشتا، رسلت غلالة للغابة تحطب، وتبعاتها قاسية القلب. ايوا ملي غلالة توسطت الغابة طاحت عليها الضبابة. قاسية القلب لقاتها فرصة، جات من وراها ورماتها بحجرة للراس، وبسرعة حفرت ليها القبر ودفناتها. طارت بالفرحة، لا الغاشي شاف الحفرة ولا شاهد شاف مجرى، ونسات قاسية القلب أن الله أعظم شاهد. فاقت غلالة ولقات قدامها وجه قبيح، صاحت وصرخت، لكن مول الوجه القبيح ابتسم وقال: لا تخافي يا غلالة، انتي ماشي في قبرك الصغير، وانا ماشي منكر ولا نكير. شفت اش دارت لي قاسية القلب، وتسنيت حتى خوات الغابة، وطلعت الضبابة وجبتك لعندي، وهنا عليك الامان. شافت فيه غلالة وقالت والخوف باين في عينيها: وشكون انت مولاي الغول؟ ابتسم الوحش مرة اخرى وقال: انا كيف ما قلتي غول، ولكن ماشي بحال قاسية القلب. سكنت الغابة من قديم، وعمري ما اديت شي واحد من البشر. دورت غلالة عينيها وما شافت غير الليل والظلام، وقالت: واش هاد المكان ما تعرف ليلو من نهارو؟ جاوبها الغول: هذا بير قديم نشف الماء منه، وما بقى يجي حد يسقي، شديتو سديتو سكنتو. هنا خافت غلالة وقالت: سديتيه؟ اذا ما كاين اللي يسمع صراخي، الا كانت نيتك ليدايا. جاوبها الغول بالزربة: يا غلالة، قلت لك عمري ما اديت شي مخلوق، ولو كنت نويت ليدايا لا اديت قاسية القلب هي الاولى. انا بغيتك تعيشي معايا، تونسيني، وبحديتك تسليني، وراه ظلام البير خير من ظلام قاسية القلب. الا رجعتي ترجعك للحفرة تاني. بدات غلالة تحس بالارتياح وقالت:
موافقة يا مولاي الغول، لكن ما نوعدكش أنني نعيش معك عمري كامل. فرح الغول. أخيرا ولا عنده ونيس من بعد ما كان عنده لا صاحب ولا جليس. شافت غلالة البير ودورات عينيها على اليمين والشمال، وشافت باب مسدود. سولات الغول على أمر الباب. الغول تبدل لونو وغلاط صوتو وقال: إلا هداك الباب باب قبيح، لا هو ليل صريح ولا نهار فصيح. داخل منه غدار إلا طمع في النهار، والطامع فيه مقتول وخا يهيج بالعذار. كانت غلالة فاطنة وذكية وفهمت المقال وما بيناتش الغول وكفات عن السؤال. ومرات الايام وبدات غلالة كتولف الغول وظلام البير. وبصراحة كان الغول طيب معاها، ما خلاها مخصوصة من حتى حاجة. الماكلة المخيرة تاكلها، والكسوة الغزالة كسوتها، والكلمة الطيبة تسمعها. ومع الوقت محات فكرة الهروب من البير، لكن أمر الباب دار ليها شوكة في عقلها، والفضول صار بالها اش كاين من وراه، وعلاش وقت ما ذكرتو يتبدل عليها الغول. حطات يديها على الساقطة وحلاتو. طلات لكن ما شافت والو، طريق مظلم وطويل. خدات الشمعة بيديها وشقات طريقها، ومن بعد مدة من المسير شافت في البعيد الضو كيشع يعمي البصر. فرحت غلالة بالضو، حيت كان في البير الظلام ليلها والشمع نهارها، والضو ما كانت تشوفو غير في الحلم. فرحت غلالة وغضبت حيت خاصها ترجع للبير قبل ما يرجع الغول ويكشف سرها. وبسرعة رجعت، دخلت وسدات وطفات الشمعة ونعسات. رجع الغول وحتى حاجة ما حس بها، ولكن هاد المرة جاب الغلالة هدية عجيبة. جلست غلالة بين يديه كيف العادة وسولاتو: اش جبتي ليا اليوم؟ جاوبها الغول: هاد المرة جبت ليك اللي عمري ما جبته. جبت ليك زيت الزيتون، الا غليتيها وحطيتي فيها رجليك يخرجوا يلمعوا كيف الذهب. وجبت ليك الرماد الكحل، الا كحلتي به عينيك يصبحوا يبرقوا كيف الجوهر. اما الصلصال الاحمر الا حنيتي به يديك عمرهم ما يدبالوا. هنا غلالة ظنات ان الغول كشف سرها، وان هذا عقاب لها. الزيت المغلية والرماد الكحل والصلصال الاحمر، حيت من قبل نصحها ما تحل الباب، حيت الباب البير حجاب. الليل والنهار هو الظلام والنور، والداخل منه غدار هي انا اللي دخلت. ايوا اللي غدر يستحق العقوبة. قال لها الوحش: عارفة غلالة انك شاكة فيا، ولكن الصح قلتو، وجربي وشوفي. خدات غلالة الهدية منه وقرات باش تجربها قدامه، باش تمحي شكو وهامو. لكن المفاجأة حصلت. شافت غلالة راسها في المراية، ما صدقاتش اش شافت. صبحت وحدة من الحور العين، العينين تيبرقوا واليدين والرجلين، وعرفات ان الغول صدقها القول. في اليوم التالي قررت غلالة تحل الباب مرة أخرى وتعرف سير الضو في آخر الطريق. خرج الغول كالعادة، وغلالة تبعاتو للباب وشقت طريقها مرة أخرى وزربات في المشية حتى وصلت للنور. قربت وقربت، اش لقات؟